السلام عليكم ورحمة الله. الآن بعد أن قمنا بإعداد البيئة وتنزيل البرامج التي نحتاجها، دعنا نتعرف أكثر على بيئة النتبينز ولغة السي. دعنا نقوم بإنشاء مشروع جديد، وذلك عن طريق الذهاب إلى فايل ثم نيو بروجكت، ثم هنا أختار سي بلس، ثم هنا أختار سي بلس أبليكيشن، ثم نيكست، ثم أعطيه اسم البرامج الذي أريد، سميه هلو مثلا. هنا أختار المكان الذي أريد فيه حفظ البرنامج. سأترك كامل الإعدادات كما هي ولن أغير شيئا الآن. سأعطيه فينيش. الآن ستظهر قائمة المشاريع التي لدي هنا. الملف الأساسي الذي أتعامل معه في المشروع هو الملف الموجود في السورس فايلز في المين main.c. هذا هو الملف الذي أتعامل معه بشكل أساسي. قبل أن أبدأ بالشرح، دعني أقوم بتجربة تشغيل البرنامج. ستلاحظ أنني حصلت هنا على خطأ أو إيرور. لا أعرف سبب هذه المشكلة لماذا ظهرت من جديد، ولكن أعرف كيف الإصلاح، وذلك الذهاب إلى بروجكت، ثم هنا الملف المشروع الذي أنشأته توا. أضغط في الزر الأيمن، ثم أتوجه إلى خصائص، ثم هنا في الرن أغير نوع الكونسول تايب من internal terminal إلى standard output، ثم أعطيه أوكي. الآن أقوم بالتشغيل مجددا. ستلاحظ أن عملية البناء تمت بنجاح. run successful. طيب، دعنا نتعرف الآن على هذه السطور المكتوبة. ستلاحظ هنا العديد من السطور المكتوبة باللون الرمادي، وهذه السطور لا يتعرف عليها الكومبايلر، يعني هي عبارة عن تعليقات أستخدمها إذا كنت أكتب البرنامج مع أكثر من شخص، وذلك حتى أتذكر أنا أو أنبه المبرمجين الآخرين أن هذا السطر وظيفته كذا. بعد هذه السطور، يعني أن هذه السطور لا أحتاجها وأستطيع حذفها. بعد هذه السطور ستلاحظ أنه يوجد هنا include studio.h، وهذه عبارة عن مكاتب يقوم النتبينز تقوم لغة السي باستدعائها، وهذه المكاتب تحتوي دالات جاهزة، أي أنني أقوم الآن بإمكاني عبر استدعاء هذه المكاتب أن أقوم باستدعاء الدالات الموجودة فيها للحصول على النتائج التي تقوم بها هذه الدالات. هذه include تقوم باستدعاء هذه المكتبة، وهذه أيضا تقوم باستدعاء هذه المكتبة الثانية، وهذه قلنا عبارة عن تعليقات لا نحتاجها. ثم بعد ذلك لدينا دالة المين، ودالة المين هي الدالة الأساسية التي سيقوم البرنامج بتشغيله، وهي أول ما يقوم البرنامج بتشغيله. ستلاحظ أنني قبل كلمة المين يوجد عندي كلمة int، وint تشير إلى نوع بيانات أو نوع الأعداد الصحيح integer، أي أن هذه الدالة main ستعيد علي integer. هنا نوع البيانات التي ستخرج من الدالة التي اسمها main، وداخل هذه المين أستطيع أن أمرر بارامتر. دعنا الآن من البارامتر ونركز الآن على البرنامج بشكل عام. بعد البارامتر، أو أستطيع أن أحذف هذا البارامتر أصلا لأني لا أحتاجه الآن. ثم يبدأ جسم الدالة، وجسم الدالة يبدأ بقوسين معكوفين. ستلاحظ أن النتبينز عندما تضع هنا القوس يشير لك إلى القوس الآخر. ستلاحظ جسم الدالة يبدأ بقوس وينتهي بقوس، ثم العمليات التي تجري داخل الدالة تكون داخل هذين القوسين. ثم هنا في النهاية return exact success. هذه الدالة من نوع integer، يعني يجب أن تعيد بيانات، لأن هناك دالات أخرى من نوع void لا تعيد بيانات، أما هذه الدالة فهي من نوع integer وبالتالي ستعيد بيانات. وبإمكاني الاستغناء عن return exact success، كتابة صفر مثلا، لأن الصفر أيضا عدد صحيح. البرنامج الآن سيعمل بشكل صحيح. إذا قمت بعملية مثلا ضغط هذه المطرقة، سيقوم البرنامج بعمل بناء للمشروع. ماذا يعني بناء؟ يعني سيتأكد أن المشروع خالي من الأخطاء أم ليس خالي، لنقوم بعملية البناء. ستلاحظ أنه كتب build successful، أي أنني أستطيع الآن بناء المشروع. دعنا الآن نكتب شيئا جديدا. دعني أكتب مثلا السلام عليكم. القيام بذلك نكتب print if، وprint if هي عبارة عن سطر برمجي.
النت بينز أو البرنامج الآن يعرف أنني سأمرر له هنا شيء عبارة عن string أو عبارة عن نص، يعني لا يعرفه. إذا قلت له مثلا السلام عليكم لن يتعرف عليه، وذلك أنه لا يتعرف على النص إلا حتى يكون النص موجودا بداخل علامات التنصيص. عفوا، مثلا الآن السلام عليكم، عفوا السلام عليكم. لاحظ أنني الآن ليس لدي أخطاء. ثم في نهاية كل سطر برمجي يجب أن تضع الفاصلة المنقوطة. إذا لم تضع الفاصلة المنقوطة ستحصل على خطأ، أي أن البرنامج سيعتبر أن هذه الدالة تابعة لهذه الدالة، لكنه سيخلطهما مع بعضهما وتحصل على خطأ. لذلك لابد مع نهاية كل سطر برمجي أن تضع الفاصلة المنقوطة. الآن سنعطيه عملية تشغيل. ستلاحظ أنني حصلنا هنا السلام عليكم. طيب، دعنا نطبع هذه الكلمة أكثر من مرة. إذا كنت تتعامل مع النت بينز وتريد التعامل مع الاختصارات، هناك الآلت شيفت سهم تحت ستقوم بنقل هذا السطر إلى أسفل، والآلت شيفت سهم فوق ستقوم بنقل السطر ذاته إلى أعلى. أما إذا أردت طباعة ذات السطر أقوم بضغط كنترول آلت سهم تحت، عفوا هذه ستقوم بقلب شكل النت بينز، لكن ليست بحاجة لذلك. سأقوم بضغطه مرة أخرى كنترول آلت سهم فوق، ستعيد الآن إلى الشكل النظامي. لطباعة سطر برمجي مرة أخرى، أو حتى لا أضطر للقيام بنسخ، مثلا نسخ ولصق، حتى لا أقوم بهذه العملية أكثر من مرة، أستطيع أن أقوم عبارة عن شيفت وكنترول وسهم تحت، ستحصل على السطر ذاته أكثر من مرة. الآن بقوم بعملية تشغيل. رغم أنني قمت بطباعة السطور في جمل برمجية مختلفة، إلا أنها ظهر جميعا في سطر واحد. لماذا ظهرت في سطر واحد؟ لأنه حتى تخبر النت بينز أو تخبر الدالة أنك تريد إنهاءها أو الحصول على سطر جديد، عليك القيام بذلك بنفسك، ولفعل ذلك تحتاج إلى قيام باك سلاش ثم حرف الإن، وهنا أيضا باك سلاش حرف الإن. هذه الجمل لا أحتاجها لأنها تكرر نفس الجملة، سأقوم بحذفها. الآن سأقوم بطباعتها من جديد. ستلاحظ أنني حصلت على النتيجة. انتبه، لماذا أقوم بتنفيذ دالة في البرنامج لماذا يحتاج دالة؟ لأنني عند القيام بتنفيذ مشاريع كبيرة علي تصغير هذا العمل إلى أصغر جزء ممكن، ولفعل ذلك تقوم أدوات بشكل مناسب. يعني على سبيل المثال، إذا أردت بناء آلة حاسبة فأستطيع القيام بذلك عن قسم عملية، مثلا عن جعل عملية القسمة في دالة لوحدها، وجعل عملية الضرب في دالة لوحدها، وهكذا. يعني أن الدالات ستساهم في تبسيط عملية البرمجة وبناء المشروع بشكل أكبر. هذا هو الدرس لهذا اليوم، أرجو أن يكون مفيدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.